السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، صحة جيده. مرحبا بكم في فيديو جديد وفي نهار جديد. اختكم امل المراكشيه. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي درتوا البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ باقي فيكم شي خلعه ولا فاتكم؟ وحق الله العظيم البنات الا انا باقي فيا الخلعه. نحمد الله ونشكر، اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب. عرفتوا راه باقي اي حاجة تزعزعات كنقفز من بلاصتي والنعاس ما كيتجينيش على شحال. وصباح اليوم الحمد لله، النهار فاش كندير هاد الروتين هذا صباحه مريضه وعيانه. عرفتو كي صباحه قلبي ضرني والردان، من هذاك النهار وانا فيا ردان. ايوا الحمد لله والشكر لله على كل حال. والدوخه الدوخه البنات حلفات هذيك الدوخه لا تحيد مني. ايوا نحمد الله ونشكره على كل حال، اللهم لك الحمد ولك الشكر يا ربي يا مولانا يا كريم. اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نشارك معكم هذا الروتين ديال اختكم ربة بيت، امراة مغربية جالسة في دارها. داكشي اللي كندير دائما كنشاركو معكم، كما تنقولها لكم دائما انا كنشارك معكم غير اليوميات ديالي، كنعطيكم هكا الطاقة الايجابية، كنعطيكم شوية ديال التحفيز. حنا المغربيات مع بعضياتنا تنشجعوا بعضياتنا، وحتى كاينين عندي متابعات من الجزائر ومصريات حتى هما كنشكرهم حتى هما من هذا الفيديو هذا. وكما قلت لكم كنوريكم المراة المغربية كيفاش تدوز نهارها في دارها مع راجلها مع وليداتها. الحمد لله والشكر لله. الفيديوهات ديالي القصد منهم الروتينات اليومية وداكشي اللي كندير يوميا في حياتي اليومية، زعما كنشاركو معكم من فطور من غدا من goûter، وبعض المرات حتى عشاء. مرة كنشارك معكم الفلوغات، مرة كنشارك معكم هكا الا مشيت لشي قنت هكا ولا شي حاجة. كنتمنى هادشي كله هاد المجهودات اللي كندير يكونوا كينالوا الاعجاب ديالكم. وعلى قبل هاد الاعجاب ما تنساونيش من like like like، عافاكم. كتفرجوا في الفيديو ما كديروش ليا like وتعليق، واخا يكون غير ايموجي نعرفك اصاحبتي راه كي شفتي ليا الفيديو. الله يحفظك والله يستر لك امورك، وعاونوني بال partage كما تنقول لكم دائما. اللي عندها اختي شي حبابات او شي صحاباتها تبان عليا بهم وتصيفط الفيديو يا اختي يا اختي، قولي لهم شوفوا تفرجوا في اختكم المراكشيه، الروتينات بساط وعلى قد الحال، ومنها كتشوفوا الاجر كتعاونوا معنا. شكرا لكم بزاف بزاف. نكملوا الروتين ديالنا كما شفتوا هكايا. راه بان لكم الماعن ديال الفطور فوق الطبلة، فطرت ودزت نجمع هاد البيت، حيت هاد البيت كما قلت لكم في الفيديو السابق هاد البيت تنقعدو فيه ولينا كناكلو فيه وكنعسو فيه وكلشي، حيت هاد بيت الناس مشقق باقي ما دخلتش للبيت حتى نشوف اش بينا نديرو. وجمعت الفراش هكا، ولدي كان جا الصهد بالليل وفرش في الارض ما نعش في الناموسيه ديالو وصافي. وجمعت هكا داك الفراش اللي نعس فيه هو الفراش ديالنا حنايا، حيت هكا الماعن ديال فاش فطرنا، وطويت الصابون لان هاد الصابون عرفتو وحق الله الا شي 6 ايام وهو محطوط. كل نهار تنقول اليوم نصبن غدا نصبن اليوم نصبن غدا نصبن اليوم نطوي غدا نطوي ماشي نصبن. ما تجيوش عليا، قلت لكم راه صبحة عيانه والله الا هاد النهار فاش صورت هاد الفيديو وغنجي فيه نقاد ليه المونتاج وما غنرمي حتى لغدا ان شاء الله باذن الله. كما قلت لكم تنقول اليوم نطوي غدا نطوي حتى كتاب فقت قلت اول حاجة غنديرها هو غادي نطوي هذاك الصابون هو الاول نحيدو، هذا باش غندوز هكايا للشقه ديالي. صافي هكايا دزت هكا جمعت البيت وشطبتو ضربت عليه بالشطيبه. هانتوما هاد البيت دغيا كيتجمع، هاد البيت راه دغيا كيتجمع ودغيا كيترون، وحق الله العظيم الا دغيا كيتجمع ودغيا كيترون بالزربه. الا جمعتي وقعدتي تيبان فيه الجمع واحد شوي اي تنقعدو ناكلو فيه وداكشي صافي كيترون. صافي غادي نشارك معكم بالنسبة للغدا. الغدا اليوم عشقت الدجاج محمر وهكا كما تنقول لكم دائما نقتيو بداكشي اللي عندنا، ماشي عشق الدجاج محمر ضروري خصني ندير دجاجه ولا جوج دجاجات، نديرو داكشي اللي كاين. عندي نص ديال الدجاج جبتو هكايا، جبتو وغسلتو وقاديتو ودرت راس تاع البصله كبير شلطو هكا رقيق، ودرت هنا جوج ريوس تاع الثومه. عرفتي هاد الاله تاع الثومه بعض المرات تشد ليا كيس ما كتبغيش تقطع ليا الثوم، تتكوانسا بعض الخطرات. ودرت هكا بنديرو في الكوكوط هكا باش دغيا يتصب، وهكايا الكوكوط تجيب هذيك المريقه خاطره. هنا شوية الربيع راه طري شديتو قطيتو، عرفتو ملي كنت في هاد الدار. ما عمرني صيبت القزبر والمعدنوس ودرتهم هكا في الفريغو. و تتقديه تنتقدى كل نهار ورزقو، كل نهار تنتقدى داكشي اللي خاصني. صراحة مازال ما مشيتش للسوق وتقديت تقديه هكا الكثيرة كيما الفا، زعما كنعمر الثلاجة وداكشي، حيت ديك الساعة فاش يلاه سكنت، يلاه قاديت اموري وداكشي، كيجيو عندي الناس، شوية جا الزنزال. ايوا صافي، الحمد لله والشكر لله، كل نهار ورزقو، كل نهار تنتقدى داكشي اللي خاصني. كما شفتوا، درت الربيع ودرت الثومه ودرت البزار ودرت سكينجبير ودرت الخرقوم ودرت شوية القرفه، وهنايا درت واحد نص مصيره وغادي ندير كاس تاع الماء ودرت واحد شوية ديال الملحه. بالنسبة للملحه ديروا غير القياس ديال الملح، لان المصير انا راه شفتو، المصير اللي عندي راه تبارك الله ما شاء الله راه معسل ومالح وزين. هنايا شديت البطاطا قطعتها ودرتها في الماء وخويت عليها شوية ديال الخل وغادي نخليها في هذاك الماء والخل. هنا غادي نخلطو هاد الدجاج هذا، ما تنديروش الزيت حتى تيتشحر لينا الدجاج وتشرب لينا ديك المريقه، عاد باش غادي نديرو الزيت هو الاخر. ولا عندكم هكايا شوية ديال السمن ديرو. هنا راه تشحر لينا هذاك الدجاج مع داك التشرميله و داك القوام وديك البصيله وداك الشيء. صافي، هنايا زدت الزيت وخلطت العناصر وغنخلي هذيك الزيت تدخل مع ديك التغميره هكا، عاد باش غادي ندوز نبلل. هنا راه رديت الماء يطيب في داك الغلاي. شوفوا الكوكوت كي ولات ليا، نهار تكب ليا على ال produit وهي تخسر. صافي، هنايا نديرو غير القياس ديال الماء الطيب، درتو في هذاك الغلاي، والله الا نفعني. وصافي، وغادي نسد الكوكوت هكا ونخليو هذيك المريقه طيب وندوز هكايا نغسل المواعن. بالنسبة لهداك الغلاي، كما قلت لكم، كنت خديته من اوريفلام. وهذه فرصة باش نهضر لكم شوية عاوتاني على اوريفلام. بنات، اللي بغات تخدم على راسها وبات تسجل تواصل معايا، مرحبا وستالاف مرحبا. كتسجلي، كتخدمي على راسك، تيعطوك كادويات اللي رائعين جدا جدا. كما شفتوا، الشهر اللي فات راه شاركت معكم ال commande اللي توصلت بها فاش يلاه سكنت في هاد الدار. تقريبا نهار رحيل لغت ليه واقيلا، ولا نهار رحلت واقيلا، ما عقلتش واش نهار رحلت ولا لغت ليه اللي وصلتني ال commande. وسميتو خديت دوك الزليفات. صراحة باقي ما درت فيهم حتى شي حاجه، ما شاركتهمش معكم. دوك الزليفات ديال salade fruits هما وهاديك الكبيرة ديالهم ستة، والزاج كريستال. خديت شحال من هدايا اللي زوينين بزاف بزاف، وعاد الربح على كل produit كتربحي عليه 30% ديال الربح. هذا الكادويات الصغار اللي كيعطيو. الصراحة اوريفلام فرصة زوينه، اللي بتخدم هكايا، هي بيع وشرا، كتخدمي على راسك، كتجمعي النقط وكتبداي كتخلصي. لهذا البنات، اللي بغات هكا تسجل تواصل معايا، قولها لي نخلي لها نمرتي، ولا تواصلوا معايا في فيسبوك تاعي، كتبع عليه امل مراكشيه بالعربيه. ال profil ديالي راه دايرة فيه النقاب، ولا الانستغرام حتى هو، كلشي، تيك توك، كلشي كاتبه فيه امل مراكشيه. وهادشي اللي كاين، ولا اللي بغات نخلي لها النمرة ديالي نخليها لها وتواصل معايا، علاش لا. صافي، تما راه غسلت المعينات ديالي وزدت هكا قليت بطاطا. وبالنسبة للدجاج راه طاب وحيدتو، خليت هذيك المريقه هكا كتدغمر، وغادي ندوز هكا نطرف هاد ال potager هذا، نمسح هاد الجليج. وضروري وقت ما غسلنا الماء هكا كندوزو على هاد الجليج هذا. وهذا هو الروتين اخواتاتي اللي كنديروه اليوم، كنعاودوه غدا، ونفس الشقاره، نفس الروتين تنديروه كل نهار. كنشارك معكم قنت من داري كنجمعها باش هكا ما يبقاش يعاود يجيو الفيديوهات ديالي مملين. مرة نشارك معكم جميع ديال بيت الناس، مرة ناموسية ولدي، مرة الصالون، مرة هكا الكوزينه، مرة كنشارك معكم غير وصفات بوحدهم باش ما يكونش التكرار. اما في الحياة ديالنا راه كاين التكرار، بحالنا بحال كاع الناس، كنفيقوا، طيبي الفطور، تفطري، تجمعي البيت الاخر، تغسلي الماعن، تسيقي، تصبني، نفس الروتين كنديروه كل نهار كل نهار كل نهار. شكون اللي في هاد القاعده؟ البنات، ملي كتكون كتصيبي فريت كتبقى كتاكل. والله دائما كندير quantité كثيرة حيتاش انا كناكل وولدي كياكل، كنخليو في هذيك البطاطا مسكينه النص بحال هكا. الا بغيت نقلي، بلاصة ما ندير نص كيلو خصني ندير كيلو. قاعدة هادي، سبحان الله العظيم فينا، اش بينا نديرو، هادشي اللي عطانا الله. صافي، هنايا كملت الفريت ودزت هكايا داك الدجاج، كنت بندخلو الفران وعكزت الفران، خصني نخويه ونشعلو وخليه يسخن، وانا ندوز هكا حمرتو. كنت ناوية زعما، قلت ملي قليت بطاطا في الزيت. نقصوا شوية نديرو الدجاج في الفران. ايوا قزت وانا نولي قليت الدجاج قليته في الزيت. صراحة راه في الزيت كيجي احسن من هذا من الفران، واخا هو غير صحي. صافي زدت هكا حمرت هذاك شوية ديال الدجاج. المهم جا زوين هاد الدجاج محمر والله العظيم، سكر راسو داز من هنا يا انا. صافي هنايا الغديوه ديالنا طابت. انا راه كملت شقايه بكري ومشيت قعدت حتى قرب هكا درنا الجوع بينا ناكلو، ونضت هكا سخنت الغدا. بالنسبة اليوم ولدي ما داخل حتى 4، ولكن راجلي غير يدخل الخدمة تا هو مع 4، غادي بجوج وتقريبا مع ديك 2:30 هكا حطيت الغدا. هادشي اللي كاين. المهم واخا ما داخلينش هما بكري المدرسة والخدمة، ولكن الغدا ديالنا خصو يتحط هكايا بالوقت اللي مالفين كنحطو فيه هكايا. صراحة ما درت لا شلايض لا حتى شي حاجة، كما قلت لكم راه صبحت عيانه، وهادشي اللي قدرنا عليه الله اليوم. كل نهار رزقو، كل نهار اشنو كتب لينا الله نديروه. هنايا خليت مريقه مدغمره وخاطره وزوينه جات المريقه. صافي وغادي نحط هكايا شوية ديال الفريت من الفوق، وجبنا هكا قريعه ديال المناضه، ضروري هكا الدجاج محمر تكون معاه مناضه. وكما قلت لكم ما درت لا شلايض لا حتى شي حاجة، كنت قلت ليه جيب لي الليمون والخس والخيار، بغيت ندير ديك salade fruits ديال الخس والخيار عشقاها. تاعك ما لقاش ليا الليمون، ما كاينش الليمون، صافي انا لي تا ما باقي درت والو، شريت قرعه ديال المناضه. اللهم اجي مع نعمه وحفظها من الزوال. كانت هذه هي الغديوه ديالي شاركتها معكم، كنتمنى تقبلوا على اختكم الغدا ديالي تقبلوا عليه. هادشي اللي كاين. بالنسبة للخبز راه ما عجنتش، شريت الخبز من الزنقة، حدانا واحد السيد تيجي الخبز زوين وسخون، الحمد لله والشكر لله. غنتغدى اختي وغادي ندير la sieste القيلوله ونتلاقى معكم الفيديو من هنايا. اختي وجدت واحد الكويس ديال القهوة بالزعتر، شكون اللي كتعجبو قهوة بالزعتر في العشية كنحماق عليها. وصراحة عكزت وعييت وعرفت راه صباح عيانه اليوم، الحمد لله والشكر لله. ما درت حتى شي حاجة لكوتشي، الغدا تغديت ومشيت تكيت، درت انا شوية الخبز فيه الشوكولاط. هنا راه 6 ديال العشية، ولدي باقي ما جا من المدرسة. عندي قريش لعاد، عندي الحلوة باقية، الا جا هكا نصيفطو يجيب شي petit pain هكا بالشوكولاط ولا شي حاجة يدير بها الكوتشي، وهو كيبغي الحليب وصافي. هو راه باقي ما يجي من المدرسة، الحمد لله والشكر لله. اللهم اجي مع نعمه وحفظها من الزوال. حتى درنا شوية ديال القريشلات ندوز بهم هكا قهوتي، وكنتمنى لكم نهاركم يكون سعيد ان شاء الله باذن الله. وبسلامه عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وفي نهار جديد.